السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائنا الطلبة الأعزاء، محاضرتنا لهذا اليوم احنا ما زلنا بالهارد ساوند، وصلنا هسه إلى بريكارديال راب. تقديم الأستاذ الدكتور حكيم شاكر حسن من جامعة بغداد، كلية تمريض، فرع أساسيات تمريض. بريكارديال ناك. Precardial knock is allowed early diastolic sound heard in 28% to 94% of patients with constructive pericarditis. طبعا دقات التامور هو صوت بساط مبكر عالي يسمع فيه 28 إلى 94% من المرضى المصابين بالتهاب التامور الانقباضي. It is heard over a wide area between the apex and left lower sternal border، ويسمع على مساحة واسعة بين القمة والحافة السفلية اليسرى لعظم القاص. Compared with the third hard sound, the precardial knock is higher frequency sound is detected with diaphragm of the stethoscope. طبعا هذا بالمقارنة مع الصوت القلب الثالث، فإن دقات تامور هو تكون صوت ذو تردد عالي يمكن سماعه بسهولة باستخدام السماعة الطبية من جهة الدايفرام. Precardial fraction rub thought to result from fraction of inflamed visceral parietal layers. يعني هنا يعتقد أن احتكاك التامور ينتج عن احتكاك الطبقات الحشوية والجدارية الملتهبة. Produce squeaky or scratchy high pitch sound، يعني إنه نتيجة لهذا تصدر أصوات صرير أو خشخشة عالية النبرة. Bass heard at the left sternal border at the end of the expiration، ويسمع بشكل أفضل عند حافة القص اليسرى في نهاية الزفير. When the patient is leaning forward or in the left lateral decubitus position، أي أنه عندما ينحني المريض إلى الأمام أو في وضعية الاستلقاء الجانبي الأيسر. والآن لنستمع معا إلى البريكارديال راب.